عندكم سؤال شديد وما عارفين كيف تتخلصوا منه، في عنا 3 تمارين بالطب الصيني بيقدروا يخففوا حالة السعال الشديد. Let's go نتعرف على هذه التمارين. أسعد الله أوقاتكم أحبتي، أتمنى أن تكونوا بخير وصحة وسلامة. اللي عم بيتابعني أول مرة، معكم لبينة الحي، حاصلة على درجة دكتوراه بالكيمياء التحليلية، خبيرة التغذية العلاجية وبيولوجيا الشيخوخة وجمال السيدة بعد ال40. اليوم رح نحكي عن مجموعة من التمارين مأخوذة من الطب الصيني التقليدي، وغايتها هي تنشيط النقاط الانعكاسية اللي بتخفف من حالة السعال. أول تمرين رح يكون هو تدليك المنطقة الخلفية من الرقبة. رح نعمل التمرين الثاني أيضا هو عملية تدليك أقوى للعضلات اللي رح نشير عليها بالفيديو. أول تمرين رح يكون إنه رح أنا حاول حفز هذه المنطقة حوالي نصف دقيقة، أيضا هنا نصف دقيقة أيضا. التمرين الثاني رح يكون أيضا عنا العضلات اللي موجودة في هذه المنطقة، رح حاول أنا دلكها بقوة، وبيستمر هذا التدليك لمدة نصف دقيقة أيضا. لاحظوا كيف هيك رح تبين أكثر. وهيك بنكون نحن دلكنا العضلات الواصلة بالرقبة. أما التمرين الثالث رح يكون إنه أنا رح دلك المنطقة المتوسطة هون أيضا لمدة نصف دقيقة. ورح تلاقوا بعد تطبيق هذه التمارين إنه السعال خف. بتمنى لكم الصحة والسلامة أصدقائي، ومثل ما بتلاحظوا أنا كل يوم معكم بتكات صغيرة باخدها من الطب الصيني بقدم لكم إياها وبنشرحها. هي تحديد النقطة الانعكاسية وشو وظيفة هذه النقطة الانعكاسية. بتمنى لكم الصحة والخير، وما تنسونا من كومنت حلو ولايك وشير، واللي ما اشترك ببروفايلي فيكم تشتركوا. أهلا وسهلا فيكم بعائلتكم أناقة أنثى. أيضا اللي بحب يحجز استشارة عندي تقدروا تتواصلوا معي عبر الانستغرام أو الفيسبوك، تبعتوا لي رسالة بيظهر لكم الموجب الآلي بيشرح لكم آلية الاشتراك. محبتي وانطروني بالفيديو القادم.